j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo sur votre chaîne كاديكو. اليوم موديول جديد اللي هو ميتي فورماسيون. نورمالمون هذا الموديول هذا ديستيني لي جون دي تي اس جي او تكنيسيان سبيسياليزي ان جيستيون دي زونتربريز. بزاف منكم مازال تالفين وحايرين وما عارفينش لاش داروا هذا الموديول ولاش اختاروا اكزاكتومون هاد لا فيليير. دونك بزاف كيف ما كنعرفوا بلي كاينين دي جون اللي كيشوفوا غير من لا فامي ديالهم. باغ اكزومبل الا شي واحد دار مثلا هاد لا فيليير حتى هما قالوا علاش حنا ما نديروش هاد لا فيليير، اولا شي واحد في لي زامي ديالهم دونك وكيديروا هاد لا فيليير وهما ما عارفين عليها حتى شي حاجه. يعني جايينها غير هكاك غير حيت واحد من لا فامي ولا واحد من لي زامي ديالهم دايرها، دونك حتى هو قال بوركو با تعالى نديرها وهو ما عارف عليها حتى شي حاجه. دونك اليوم ان شاء الله غادي نقربوا اكثر لهاد الفيليير هادي ونعرفوا شنو فيها بالضبط، وهذاك لو تكنيسيان سبيسياليزي اون جيستيون دي زونتربريز شنو خاصو يكون. الوغ بالنسبه لان بون جيستيونير او فيتور ان شاء الله خاصو يكون يعني في هاد لا فيليير ديال جيستيون دي زونتربريز خاصو يعرف يدير لي زونجسترمون كونطابل، يعني لي زوبيراسيون اللي كديرهم لونتربريز او كور دو لاني يعرف يدير لهم لونجسترمون. aussi appliquer la paie ملي كنديروا لا paie كنديروا لا تريتمون دو سالير، يعني يعرف يكالكولي السالير ديال لي سالاريي. خاصو اوسي يعرف لي كونطرا لي تيب دو كونطرا اللي كاينين سي دي اي سي دي دي. خاصو يعرف سميغ وسماغ شنو هما شنو كيعنيو وشحال. خاصو بيان سور يكون اكطويل، يعني عنده لا سونسيبيليزاسيون داكطواليتي ديما يرجع سي جي اي هو اللي هو الكود جينيرال دي زامبو ويعرف شحال لي طو. كيف ما كنعرفوا لي طو راهم كيتبدلوا كل عام، يعني كيكونوا دي شانجمون. خصو مره يرجع للسي جي اي لو كود جينيرال دي زامبو باش يشوف لي نوفوتي. اوسي خصو يعرف الكونترول دو جيستيون اللي غادي تشوفوهم ان شاء الله في دوزيام اني فيه لا كونطابيليتي اناليتيك ولا جيستيون بودجيتير. خصو يعرف يصاوب لينا بودجي دو فونت بودجي داشا بودجي تي في ايتترا ايتترا في الاخر باش يوصلوا ان شاء الله هذا التريزور بودجي تريزوري اي بيان سور طابلو دو بور. خاص تكون عنده درايه مدونات الشغل وسي يعرف يدير لنا لي ديكلاراسيون فيسكال ديال لي اس لي ار او تي في ا. بيان سور خاصو يعرف لي زوتي بيروتيك بيان سور لوجيسيال. في البريمير اني غادي تقراو لي زوتي بيروتيك بحال وورد ليكسل باوربوينت، و اوسي غادي تقراو ا لوجيسيال اللي غتشوفوه ان شاء الله سي كونطابيليتي كوميرسيال اي دي ابروفيزيونمون. بيان سور خاص ان جيستيونير تكون عنده اون بون ريلاسيون ان انترن اي ان اكسترن دو لونتربريز، يعني مع الفورنيسور مع لي كليون مع لي انستيتيوشن فينانسيير اللي هما لي بانك، بيان سور ليتا. اوسي خاص يكون كيميتريزي لي لوجيسيال ماتيماتيك ستاتستيك et bien sûr de communication verbale et non verbale كيف ما كنعرفوا la communication soit écrite soit orale. alors d'abord غادي نشوفوا ثلاثه الحوايج اللي خاص un technicien en gestion des bien sûr يكون autonome et garder le secret professionnel. ما خاصوش يفشي كاع داكشي اللي كيوقع في الشركه يخرجوا على برا. سامح. ثاني حاجه غادي نشوفوها هو savoir. le savoir هما هذوك لي كونيسانس كي دوا افوار اون بيرسون كي اكزيرس سيت ميتي. دونك كاع داكشي اللي خاصو يكون عارف، كاع داكشي خاصو يعني هو كيمارس هاد الميتي هادي خاصو يكونوا عنده دي كونيسانس معلومات في دماغو. بيان سور خصو يكون عارف، ما يمكنش ان جيستيونير ما كيعرفش يدير لونجسترمون ديال لا كونطابيليتي جينيرال، ما عندوش دي نوسيون على لا كونطابيليتي جينيرال، ما عارفش شنو هما لي دوكيمون دو باز لي دوكيمون سانتيز باردون بحال بيلان بحال سي بي سي.
ما عارفش ليجيسلاسيون، ما عارفش لي تيب دو كونطرا، يعني سي دي دي وكل وحده شنو كتعني وباش كتميز. ما عندوش درايه بلاناليز فينانسيير، يعني كاع لي موديول اللي كتشوفوا. الفيسكاليتي خاصو يعرف يدوز لا ديكلاراسيون ديال تيفيا ولا ديال لياس ولا ديال ليير، وكاع لي كونيسونس اللي خاصو يكون عند ان جيستيونير. ابخي غادي نشوفوا لو سافوار فير. لو سافوار فير سي براتيكي لي كونيسونس تيوريك، يعني هادوك لي كونيسونس اللي عندنا، يعني هادوك لو سافوار كان ابليكيو دي ميتي سو دي ميتي تيران. اون فوا كنخرجوا للسوق، يعني مارشي طرافاي، سوق الشغل، كان بحال الا كنطبقوا داكشي اللي حنا كنقراو. دونك حنا لو سافوار اللي عندنا ثيوري، ما عندناش البراتيك. اون فوا كنخرجوا لسوق الشغل كيولي عندنا لافير، بحال مثلا باش تيتابليو لي دوكيمون سانتي بحال بيلون سي بي تي، غتوليو تيتابليوهم اون رياليتي ماشي غير في الورقه وتديرو. اوسي لافونتير، لي ديكلاراسيون، كلشي غتوليو ديروه في. دابا غادي نشوفوا الفرق ما بين تيب دو فورماسيون اي مود دو فورماسيون. بالنسبه لتيب دو فورماسيون سوا ديبلومونت او لا كاليفيونت. ديبلومونت هي ملي كتاخدو الدبلوم، كاليفيونت هي ملي ما كتاخدوش الدبلوم. بالنسبه للمود فورماسيون سوا ريزيدونسيال او لا التيرناتيف. بالنسبه للريزيدونسيال هي ملي كتقراو بنهار باك بلس، يعني 2 زون ديال القرايه. اما بالنسبه للالتيرناتيف هي 3 زون وكتقراو بالليل. تمام. Finalement, pour être un bon gestionnaire, كيفاش خاصك تكون؟ خاصك تكون sérieux, ponctuel, améliorer la ponctualité ديالك, تإليميني ولا تيفيتي لي ديفو اللي كاينين. باغ اكزومبل كتجي اون روتار، خاصك تحاول تيفيتي من الروتار ديالك. لا ميثود ديال الكابتاسيون ديال لافورماسيون، الا كان الفهم ديالك ثقيل او لا، خاصك تحاول تاميليوري راسك. فوالا. تحاول دابا نتوما في هاد لافيليير هادي غتعرفوا شنو خاصكم وشنو اللي ما خاصكمش. بيان سور داكشي اللي خاصكم تخدموا عليه باش يولي فيكم. تشوفوا يعني شنو هو ان بروفيل ديال ان جيستيونير كيفاش خاصو يكون. دونك حتى نتوما راكم فوزيت دي جيستيونير، خاصكم تكونوا اون ايكيفالونس مع لي جيستيونير. دونك داكشي اللي فيهم خاصهم يكون فيكم، وبيان سور الديفو اللي كاينين فيكم اللي ما خاصهمش يكونوا فيكم خاصكم تحاولوا انكم تخدموا عليهم اوسي باش تيفيتيو. وما تنساوش بلي الدبلوم راه بوليفالون، سيتادير خاصو يكون ميريتي، دوات ميريتي. دونك تاخذوه عن جدارة واستحقاق، ماشي تسناو انكم غادي تنقلوا ولا شي حاجه. دونك راه خاصكم ما تنساوش الدبلوم راه خاصكم تاخذوه وتكونوا نتوما فاهمين داكشي، يعني خديتوه عن جدارة وفاهمين داكشي اللي كتخدموا، دوزتوا ليكزامان وانتم فاهمين داكشي، يعني ماشي دوزتوش بالنقله ايتترا باش في الاخر ان شاء الله تحصلوا على ان بون بوست. حيت راه حنا كنعرفوا بلي لي ديبلوم كيتباعوا، تقدر تشري ان ديبلوم مي لي كومبيتونس ما يمكنلكمش تشريهم. دونك هذه هي الحاجه الوحيده اللي كتخليكم تخلي لونتربريز تاخذك انت وما تاخذش واحد اخر، اولا تقبل واحد وما تقبلش الاخر. دونك لي كومبيتونس ما تنساوش تاخذوا ديبلوم، خاصو يكون ميريتي، يعني تكونوا بوليفالون، كتعرفوا ديروا داكشي اللي كتقراو، خصكم تكونوا كتميتريزيوه مزيان. ديبلومي ماشي غير ديبلومي غير هكاك ودماغك خاوي، ديبلومي ودماغك عامر، راك تبارك الله راك واخد واحد لاتيستاسيون، دونك تاخذها عن جدارة واستحقاق، تكون كتستاهلها. Et bien sûr ما تنساوش شيرش سكو تيامي فيلو، يعني ديروا داكشي اللي باغيين نتوما، ماشي اللي كتسمعوا اولا واحد من لا فامي ديالكم اولا ان امي دار شي حاجه نتوما خصكم تنوضوا ديروها. دونك الا ما كنتوش مرتاحين في هاد لا فيليير، كندوي مع الناس اللي ما عارفينش شنو هي هاد لا فيليير، دايرينها غير حيت باش دايرينها ولا غير حيت واحد من لا فامي ديالهم دايرها وهو جالس في لا كلاس وما عارفش كتجي بحال الشينويه وما حاملش داكشي. راه كاين فرق ما بين واحد كتجي الشينويه وعاجبو داكشي، وكاين فرق ما بين واحد ما فاهمش وما باغيش يبقى تما، يعني ما فاهمش وباغي تطور من راسك وكتضاد باش تفهم، وواحد اخر اللي ما فاهمش وما حاملش يبقى. دونك من الاحسن ما تضيعش راسك وسير دير داكشي اللي تقدر تعطي فيه كتر، سينو غتبقى هنا في هاد لافيليير وانت ما باغيهاش ما حاملهاش وما فاهم والو. دونك ما غدير فيها والو، غتضيع غير راسك. ديروا داكشي اللي كتشوفوا في راسكم باغيين تعطيو فيه.
دونك جيسبر تكون لا فيديو خفيفه ظريفه على قلوبكم، وان شاء الله في لا فيديو بروشين ان شاء الله باذن الله. بون كوراج ا توس.